أدق ترجمة سelection، انتقاء. انتقاء طبعا. انتقاء، وبلغة القرآن الكريم الاصطفاء. الاصطفاء سelection. الاصطفاء. فهذا هو الكتاب. وشوف هذا هو داروين المؤلف، وهذا هو المؤلف، ودي أنواع مختلفة من مناخير الطيور اللي قعد 5 سنوات يلاحظ ويراقب ويصف ويصنف إلى آخره. هذا الكتاب الذي يعني عمل ضجة الكبيرة جدا. الحقيقة دكتور محمد في كتب عملت ضجة في العالم، منها كتاب The Origin of Species اللي هو أصل الأنواع، ومنها كتاب نيوتن اسمه كتاب المبادئ، مشهور جدا في العالم. المبادئ الرياضية للفلسفة الطبيعية، ولذلك نيوتن بيصنف على أنه أعظم عالم عاش على سطح الكوكب، حتى من أينشتاين. حتى أينشتاين. نعم دكتور. حاضر هقول المبادئ الرياضية للفلسفة الطبيعية، اللي هو اسمه الحقيقي باللغة الإنجليزية ناتوراليس فيلوسوفي ناتوراليس برينسيبيا ماثيماتيكا، وده كتاب أثر فيه. في كتاب بعنوان كتب غيرت وجه التاريخ تذكر هذه الكتب الكبيرة. صح. دكتور، بقي أن نعرف أثر طبيعة العلم، حال العلم أيام داروين، أثر في قضية استنتاجاته ولا لا؟ نعم. هذا سؤال أظن ضروري دكتور. جدا، لأنه بيوري لنا المنطلق اللي انطلق فيه داروين حتى لا نظلمه. نعم. عشان نقيمه تقييم موضوعي. صحيح. العلم أيام داروين أنا أقدر أتكلم عليه من زاويتين. زاوية الأدوات اللي واضحة على الشاشة دلوقتي. أيوة. ثم زاوية العلوم اللي كانت متاحة في عصره. نبدأ بالأدوات. الأدوات. أول حاجة، هذا هو الميكروسكوب اللي استخدمه داروين. كنت تكبيره كم؟ كنت تكبيره 200. يكبر الخلية؟ 200 مش الخلية، أي شيء. 200. ولكن في هنا شوف في الميكروسكوب الإلكتروني كنت تكبيره كم؟ 200,000 مرة إلى 500,000 مرة، يعني تقريبا نص مليون مرة. ثم ان في ميكروسكوب مش واضح في الشكل اسمه الفيلد اي ميكروسكوب. هذا الميكروسكوب قوة تكبيره كم؟ المشاهد هيذهل 5 مليون مرة. يكبر 5 مليون مرة موجود. شوف داروين 200 مرة بس، حاجة على قده. إذن انعكس لكن في طبعا لكن الفيلد اي ميكروسكوب 5 مليون مرة. انا شفت فيلم بالفيلد اي ميكروسكوب أول مرة جابوا سن إبرة وعرضوها وهو شغال بالليزر، شفت جزيئات المادة لأول مرة في تاريخ البشرية. إبرة خياطة عادية، شفت جزيئات المادة. ولو كبروه، لو زادوا قوة تكبير هذا الفيلد أي ميكروسكوب شوية، ممكن إنه الإنسان يرى الذرة رؤية العين. طيب هذا ما كان أثر بدائية ميكروسكوب داروين على نظرية؟ إيه أثره بقى؟ شوف أثره دي اللي تحت دي الشكل دي الخلية. هو شافها إيه؟ عبارة عن لطخة سودة كده، ملهاش أي تفاصيل، لأنه شاف السطح بس. لكن زي ما هنقول تبين الخلية دي كون الخلية كون، ولذلك داروين معذور، أدواته لم تساعده. ده من جانب الأدوات. نتكلم عن الزاوية الثانية وهي زاوية العلوم. أقول لو أن العلوم الستة التالية كانت موجودة في عهد داروين لما عمل نظريته على الإطلاق. وهي: 1 علم الوراثة. 2 علم الجينات. 3 علم الأجنة. 4 علم الفيزياء الحيوية. 5 علم الكيمياء الحيوية. 6 علم الاحتمال الرياضي. هذه العلوم ما كانت موجودة أيام داروين إطلاقا. قناعتك لو كانت موجودة؟ مش قناعتي، ده قناعة اللي جايبها من العلماء. لو كانت، وعندي 3 أدلة. لو كانت هذه العلوم موجودة أيام من داروين ما عمل نظريته على الإطلاق. ما عمل نظرية التطور بتاعته. وعندي الدليل 3 أدلة. أول حاجة عندي الدكتور فرانسيس كريك. دي من هو فرانسيس كريك؟ مكتشف أعظم اكتشاف في البيولوجيا في القرن العشرين، واكتشاف الدي ان ايه، دي اوكسي ريبونيكليك اسيد. هذه ثورة في البيولوجيا. ثورة الدي ان ايه طبعا في تحديد الانساب وفي جرائم القتل يعني عمل ثورة. دكتور فرانسيس كريك كان ايه بقى؟ بعد الفاصل فرانسيس كريك. دكتور، في الفاصل السابق قلت بأن لو كانت هناك 6 علوم موجودة لما قال داروين بنظريته، وضربت مثل بمكتشف الدي ان ايه. دكتور فرانسيس كريك. نعم. وزملائه جيمس واتسون وموريس ويلكنز. هذا هو. وموريس هذا هو. ده دكتور طبعا ده جيمس واتسون وده فرانسيس كريك. ايوه.
دول اكتشفوا الدي ان ايه، اكتشفوه سنة 1953، لكنهما لم يحصلوا على جائزة نوبل في الطب إلا عام 1962. وده يعتبر أعظم كشف بيولوجي في القرن العشرين قاطبة، لأنه بيستخدم طبعا كما قلت في تحديد الأنساب والنزاعات والقتل. وراح تفصل فيه في الحلقات القادمة تفصيلا عظيما جدا. عندما نتكلم عن خلية. اللي يهمني بقى هنا ايه؟ أيوة. اللي يهمني ايه؟ أنا قلت في كم علم؟ 6 علوم. نعم. لو كان داروين يعلمها ما كان عمل نظريته. إيه الدليل؟ دكتور فرانسيس كريك كان تطوريا حتى النخاع، داروينيا أكثر من داروين نفسه، وكان يعني زي ما بيقولوا ملكي أكثر من الملك. لما عمل ربنا وفقه واكتشف جزيء الدين ايه وتمكن من ايه عمل نموذج له وبيان آليته، كانت النتيجة المش ممكن، مستحيل الركائز النظرية صح. لا يمكن الدي ان ايه يتوجد بالصدفة، لأنه في حلقة قادمة يا دكتور محمد هنقول ما لا يفوق تصور العقل البشري، ويبين عظمة الخالق سبحانه وتعالى من خلال الخلق، من خلال دين ايه؟ من خلال الدين. دي أنا متأكد معظم السادة المشاهدين لما يسمعوا هذا الكلام كلام في غاية الأهمية وفي غاية العظمة، عظمة هذا الخالق. فكانت النتيجة اللي يهمني أن الدكتور فرانسيس كريك تراجع وتخلى عن النظرية تماما. في غير والكلمة صدقني أنا أما قريتها تدمع العينين. قال الرجل الصادق مع نفسه ومع ربه لو أتيح لهم من المعلومات ما أتيح لي من خلال كشف الدين إيه لآمن بأن ليس هناك تطور على الإطلاق، بل هناك خلق، هناك إله. سبحان الله. وفي كمان دليل تاني. عندك مثلا السير أنتوني فلو، شخص ثاني سير أنتوني فلو. ماذا يمثل هذا؟ ده فيلسوف بريطاني أشرس ذكرته، واحد يحارب الدين في النصف الثاني من القرن العشرين، أشرس الملاحد القرن وما زال. نعم أشرس واحد. تكلمت عنه بحلقة أنا عن رد كتابه صح. وبعدين جه لما بلغ عمر 80، وإذا تطير لنا وكالات الأنباء العالمية أسوشيتد بريس بالذات أن أكبر ملحد في العالم يعلن توبته ويؤمن بالله هناك إله. ما سألتنيش سر هذا التحول والمنعطف. أكيد تأمل ومراجعات. لا وغير كده. وعادوا مع زملاء علماء بريطانيا. فلاسفة ولا إيش؟ لا علماء. علماء. وده يبين أهمية خطورة العلم الطبيعي، مقنع لأقصى درجة. نعم. لما شرحوا له مدى التعقيد في بنية الكون، مدى التعقيد في أصل الحياة. أكيد اللي جالس معاه بيولوجي دكتور. نعم فيزياء وبيولوجي. مدى التعقيد في بنية الكون، مدى التعقيد في أصل الحياة ونشأة الحياة. ولما عرف مدى التعقيد الموجود في الخلية الحية قال لا ده أنا كنت على باطل طوال 80 سنة دي كلها، وأعلن توبته. أيضا عندك مثال ثالث. نعم. دوغلاس فوتوياما برضو بنفس الحكاية، كان تطوري لأبعد حد. لما علم من زملائه برضو في العلوم الطبيعية يعني أعلن توبته. وده يؤكد إيه؟ مصداقية الكلام اللي قلته. لو أن داروين كان يعلم ال6 علوم اللي قلتها، اللي هو علم الوراثة وعلم الأجنة وعلم الجينات وعلم الفيزياء الحيوية وعلم الكيمياء الحيوية وعلم الاحتمال الرياضي، لما عمل نظريته أصلا. لأنه أهو واضح تمام، واضح جدا. طيب دكتور، خلينا نبلش. اليوم نظرية داروين هي أحد أسس الإلحاد التي يبني عليها الملاحدة يعني أدلتهم. ركائز النظرية، أساسات النظرية، نريد أن نعرفها حتى المشاهد لما نجي نتكلم بعدين عن القرآن والخلق القرآني للإنسان يكون الإنسان متصور التسلسل. هذا نعم. للنظرية ببساطة شديدة 3 ركائز أساسية. الركيزة الأولى انبثاق الحياة من اللا حياة. انبثاق الحياة من لا حياة. وسوف نثبت في الحلقات القادمة استحالة، ومش هذا اللي أثبت. فرانشيسكو ريدي في إيطاليا، لويس باستيل في فرنسا، كبار العلماء أثبتوا سقوط هذه الركيزة تماما. لا يمكن للحياة أن تنبثق إلا من حياة وتولد نفس نوعها. ودي أصبحت
يعني مبدا اساسي في علم البيولوجيا على يد مين؟ فرانشيسكو ريدي في ايطاليا ولويس باستير في فرنسا. منين جابها؟ منين جاب جابها من نظريه اسمها نظريه التولد الذاتي او التكوين التلقائي، spontaneous generation theory. دي كانت موجوده في القرون الوسطى وتلقي بظلالها في عهد داروين. وطبعا فرانسيسكو ريدي ولويس باستير اثبت بطلان هذه النظريه تماما. الركيزه الثانيه ان الانواع ينسل بعضها من بعض، اي يشتق بعضها من بعض عبر الزمن. مثلا دكتور، لا حاضر، هتكون النتيجه ايه بقى؟ هتكون النتيجه ان نوع بيديني نوع اخر. اذا لابد في كائن انتقالي في حلقه وسطى بين النوع القديم والنوع الجديد، او بين النوع السابق والنوع اللاحق. زي مثال، عندك سمكه بمرور الزمن تبقى زاحف، سلحفاه مثلا،